Good morning، صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ Hello YouTube، غبرت عليكم في يوتيوب، ولكن المهم انا عدت لكم. اليوم غنصور لكم واحد الفيديو الهرب هذاك الشيء الاخر. Anyway، لقيتوني انا يلا فايقه في اخباركم. المهم، اول حاجة كنديروها ملي كنفيقوا، نعم سيدي نعم لالا، هادشي النصائح اللي كنعطيكم واش كنطبقها ولا ما كنطبقهاش، it depends، مرة هي مرة لا، ولكن انا كنصحكم، يعني خصكم ديروهم. شوف الماء، الماء شربوا على الريق، بسم الله. الدريات، الماء بقاو تشربوا ال maximum اللي تقدروا عليه. الماء الا شربتوه بالزايد ما يدير لكم والو، الا شربتوه بالنقص لا غيتسبب لكم في مشاكل. ف please شربوا الماء، وتا انا زعموني نشرب الماء. Anyway، اليوم طالع لكم بضروري لحقاش يلاه فايقه. فاليوم شنو غادي نديرو؟ هذا سؤال زوين. شوفوا بعدا، البارح صايبت les boucles داكشي، شوفوا شنو بقاو شادين غير هذوك الفوقانيين واحد شي شويه، تحتانيين هبطوا، لحقاش انا زغبتي ماشي curly ولا شي لعيبه، زغبتي انا مسرحه اصلا، شفتو دغيا كيطيحوا. المهم زعما صايبناهم البارح ودرت لهم الزيت باش يبقاو شادين داكشي، الساعة ما شدوا ما زمروا. ايوا anyway، المهم انا دابا غادي نوض نجمع الوقفه، غنمشي نغسل وجهي ونغسل سناني وداكشي، وغنوض نجمع شي شوية ديال الروينه. حق البارح صايبنا فقيقصات، البارح صايبنا الفقاس بالليل، وصورت معكم live في تيك توك وخليت الروينه في الكوزينه. الكوزينة مرونة، خصني نوض نجمعها شي شوية ونوض ناكل ليا شي حاجة نفطر. لحقاش اليوم شنو غادي نديرو؟ اليوم غادي نديرو واحد المقلب للزوج الكريم، ولكن راه واحد المقلب شي حاجة الاخر. سمحوا لي، شفت داكشي ديال يوتيوب وندير المقلب ديال يوتيوب وداكشي، لا impossible. حنا وصلنا ل stage الوحش. هانتوما دابا تعرفوا الفكرة كامله، انا نعاود لكم الفكرة ونقول لكم كيفاش غادي نطبقوها وداك الشيء، كونوا هانيين، امور تحت الستارة. المهم اليوم غنديرو جوج في واحد، ياك؟ غنديرو مقلب و en même temps غادي نخرجوا ندورو وداكشي. المهم غنوريكم، غتشوفوا التفاصيل من بعد في الفيديو بلا ما نحرق عليكم داكشي من المقدمه. ايوا واش بان لكم نوريكم الكواليس، كواليس الخدمة ديال البارح؟ شوفوا معايا الكواليس. شفتوا الروينه، برادي ديال اتاي مع العلك، الطاوات فين صايبت سميتو، شوف الماعن في لافابو، شوفوا السيطرة تحت الامور. احنا غنقادو هادشي دابا. المهم الفتيات، انا راه ساليت، جمعت الدار كامل، رجعتها كتشقشق، الماكينة ديال الماعن تاعي كتغسل في الماعن. ايوا ومشيت خديت واحد ال shower Fast and Furious، درت واحد ال shower وخرجت. دابا غادي ندير الميك اب باش اننا نخرجوا. لبست حوايجي، المهم حتى من بعد نوريكم شنو لابسه في المراية لتحت، وغندير دابا الميك اب باش نخرجوا. انا كنشرح لكم شنو ال concept ديال هذا الفيديو، شنو ناوية ندير دابا. انطوان الزوج الكريم، سميتو انطوان، ياك؟ هادي يامات دابا سيمانه وانا كن préparer ليه لهاد ال prank هذا باش نديرو ليه. كندور دورا كنقول ليه شوف انا راه طلعتي ليا في راسي، انا راه مراتي وبغيت نمشي نرجع للمغرب، واش فهمتوا؟ كنقول له راه غادي نمشي في حالاتي. وداك النهار شنو درت؟ شديت بقيت كنقلب على الطيارات وداك الشيء، وهو يجي شافني كنقلب في داك ال Air Royal Maroc، جا شافني كنقلب على الطيارات، قال لي علاش كتقلبي؟ قال لي واش كتقلبي على الثمن ديال الطيارات زعما باش نمشيو في الصيف وداك الشيء؟ قلت له شكون قال لك غنمشي في الصيف؟ لا غنمشي قبل من الصيف. شكون هذا اللي كذب عليك؟ ايوا صافي، وبقى كيشوف فيا ما فهم والو. المهم ما كيحكرش. قلت لكم شنو الفكرة اللي باغا ندير اليوم. الفكرة العبقرية اللي باغا نديرها اليوم هو انه انا جمعت لي الدار كاملة، كديرها كتشقشق صافي، وغادي نخرج وغندير راسي هربانه من الدار، فهمتوا؟ مقلب الهروب من الزوج القوري. راه كنضحك. المهم قلت لكم غادي نعلق ونمشي نخليه. زعما دابا انا وياه ديما فاش كنضاربوا، دابا الا بقيت كندوي ما غاديش ندير الميك اب ديالي، بلا ما تستغربوا لانني كندير الميك اب ديالي انا بيديا، عاد كندير ليه blendation blendation هادشي كدير ليه بحال هكا، كتميكسيو بيكسي بوكسي بيكسي كيس كيس كوس كيس كيس كوس خرب القدر قرقر قدر. عرفتوها اللغة الكازاخستانيه؟ بسم الله بسم الله في كلشي. ويلي نسيت sunscreen، نسيت البوماضه ديال الشمس، حيد عليا بلاش، خلي يوم الشمس مطانتنا كاين ماشي مشكل. واش كنا كنقولوا؟ قلت لكم دابا انا ناوية نخرج دابا. فاش كان قلت لكم فاش كنضاربوا انا وياه ديما كنعلق كنهز حوايجي، ما كيعرفني فين زدت، كنخليه حتى كيخرج. في الاول كنت كنخرج بلا ما يخرج وكيتبعني، كيخلينيش في راحتي، نمشي نغضب في راحتي. غنغضب في الزنقة ونسالي ونرجع. اصلا ما كيخلينيش نغضب. ايوا وليت نخليه حتى كيخرج نمشي نغضب على راحتي. هو كيجي للدار كيحماق، كيعواج، كيطلع كيهبط، ما كيعرف فين زدت. ولكن هو ولد الحرام، كيعرف ولد الحرام. علاش كنقول ليه ولد الحرام؟ مسكين راه ولد الحلال. المهم قلت لكم كيكون عارفني فين باغا نمشي، عارف دوك البلايص اللي كيعجبوني، اللي كنتريلاكسا فيهم وكنجلس فيهم. ولا كيجيني لتما كيلقاني دغيا صافي. دابا انا قال لي واحد الطنطون ديال راسي غنمشي لواحد البلاصة، والله لا طاحت لي على البال، واخا يقلب هاد المدينة كاملة ما غيلقاهاش، لحقاش في مدينة اخرى. غنمشيو لل centre ديال باري، غنوريكم واحد اللعيبة واعره. غنحط لكم تصويرتها هنايا ديال ديك البلاصة اللي غنمشيو ليها. واحد الكنيسة تما فنه كتحمقني، كنترولاكسا فيها ديال بصح. كنجلس الفوق، ماشي في الداخل ديال الكنيسه، ف سميتو عندها واحد ال vue واعرة على باري كامله. ايوا كنمشي لتمايا، كنجلس فيه، كنحفظ وداكشي. كل مرة واش كندير، كل مرة وشنو رشقت ليا ندير. كي زعما عمرني مشيت غضبانه لتما. دابا هو غضبانه عنده غير حدا الباب، ما عمرني غضبت ليه بعيد. اليوم غنغضب ليه بعيد، والمشكلة ما دار ليا والو. دابا علاش غنغضب؟ واحد بغيت صافي، هادشي اللي كاين، باش يصدق لنا ال prank. ودايره عاد رشقات ليا. اخباركم دابا انا كنهضر معاه في التليفون، يلاه لقيتوني دابا صيفط له message، قلت ليه بلا ما تجي للدار، حيت انا البارح قلت ليه، اقترحت عليه انه يجي يتغدى في الدار، لحقاش هو ما كيتغداش، ما كيتغدى في الخدمه. قلت ليه اجي تغدى معايا في الدار وداكشي. ايوا ملي فكرت في ال prank اللي باغا ندير، راه سميتو prank، راه انا كنقول ليه prank باش نشد فيكم وصافي. المهم قلت لكم فاش فكرت في هذه الفكرة العبقرية ندمت، وانا صيفط له message قلت ليه شوف بلا ما تجي، راني ما طيبت والو اصلا، انا راني مريضه وفيا الموت، فيا كاع الاعراض ديال الشيخوخة والموت والاكتئاب، dépression، كلشي فيا. قلت ليه بلا ما تجي، قلت ليه فيا العقص، فيا كلشي، فيا التوحد، غتجي غتوقع شي كارثه، بلا ما تجي. هو يقول لي ياك دابا سخيتي بيا ياك؟ قلت ليه سخيت بك، يلاه غير بلا ما تجي، ما كنحزرش انايا. ايوا صافي، قال لي واخا، ما بقاش غادي يجي للغدا. اما كون جا ولقاني كنوجد وداكشي عادي، غنقول لها نمشي نضرب دويره، حيت هو خدام اصلا، يمشي للخدمة ما غيقشع والو. والمهم حنا ما شغلناش. ايوا قلت لكم طاحت عليا هاد الفكرة العبقرية انني نمشي نغضب ليه بعيد، نمشي لديك الكنيسة نجلس نترولاكسا، هو غيجي للدار غيتمجنن، ما يفهم والو، غيبدا يقلب عليا ما غيلقانيش. ايوا شنو غيدير؟ غيحاول يعيط ليا. اول application كيعيط ليا فيها شنو هي؟ واتساب. انا غنبلوكي من الواتساب. اوه oh my God، قه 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 قه، هما هي قه قه، يا ربي تعفو عليا، راه كيهرب ليا الفريخ. المهم قلت لكم غنبلوكيو ان شاء الله من الواتساب، موراها كيدوز الانستغرام، غنبلوكيو الانستغرام، وعاد موراها كيتفكر بلا راه عندي نمره فرنسية ويقدر يعيط ليا بديك النمره. انا راه حافظاه. دابا يعيط ليا في ديك النمرة اش غندير؟ انا غير غنشوف l'appel ديالو، اش غندير؟ نديبلوكيه من الواتساب، بعدا نخليه شوية تقلى، خليه شوية تقلى. اش بان لكم؟ شي 5 دقائق، 10 دقائق نديرو معاه مزيان كاع، نديرو شي 5 دقائق. كي تكون 5 دقائق مزيانه صافي، نديرو ليه 5 دقائق تيتشوى مزيان. غندير يا ربي تقول ما عرفتش شنو داير ليا مسكين وكنتقم منه. والله ما دار ليا شي حاجه، دار ما نقدرش نقول لكم اش دار، الصراحة ما دار والو، طيحوا على السيد الباطل. ايوا قلت لكم نخليوه تيتقلى مزيان، عاد نديبلوكيه من الواتساب. واش ندير؟ كما كندير ديما، راه الغباء، عرفت داك الانسان الغبي الذكي هو انا. ايوا نعم سيدي، نعم لاله، اش غندير؟ هادشي كرم ليا فوجي. نعم سيدي، نعم لاله، اش غندير؟ غادي نديبلوكيه في واتساب، نلوح ليه localisation ديالي، هو غيشوفها يقول oh my God، what the hell. ودابا خاصكم تعرفوا ال prank راه غيصدق واعر، عرفتوا علاش؟ ودابا انا ما نقدرش نوريكم ال réaction ديالو داكشي، لحقاش هو اصلا راه ما كيبينش وجهه واللعيبات، فهمتوا؟ غادي نشوف غير هو، نخليه حتى يجي عندي تما نقول ليه يقول لكم شي كلمه. المهم نخرجوها منه ونقول لكم ال réaction ديالو. ايه ما ديوش على هادشي، راه حيت كندير الميك اب مشاو الملامح، نخاف غنضحكوا معاه يمشي يعيط لينا البوليس، تقوم صيفطني للمغرب كاع، حيت الا درتي شي plan بحال هذا وضحكتي مع البوليس كيهجروا اللي ماك. ايوا خوتي انا ما نعرف، راه قلت لكم نديرو معاه مزيان، نديرو ليه غير شي 5 دقائق باش ما يزربش يمشي يعيط للبوليس ولا شي لعيبة، فهمتوا؟ ايه نخلعوه شي شوية صافي، نكونوا قضينا الغرض، نكونوا فقسناه ودرناهم ليه كامل ودرنا ليه تحذير باش ما يعاودش يخسر ليا الخاطر. ايوا شفتوا، نقول ليه بني ليا تاج محل في الهند، بني ليا تاج محل لا في المغرب، ولا بني ليا تاج محل في المغرب، يبني ليا، دير لي داكشي ديال جوده الاول وداكشي ديال الهنود. ما قلتش لكم القالب. دابا انا انطوان كنفهمو بواحد اللعيبات، نقول ليه شي لعيبة هاك شي جملة غيفهمني شنو كنقصد، فهمتوا القالب؟ انا شنو قلت؟ كاين واحد اللعيبه، واحد ال board كنحطوه في الثلاجه، كنكتب فيه التقضيه، قريب ليا لاصق في الثلاجه، كنكتبوا فيه التقضيه. ايوا وفي واحد اللعيبة ديال المغناطيس. اشنو غندير؟ غنكتب ورقة ونلصقها ليه تمايا في الثلاجة باش غيدخل غيشوفها، يزومي عليها. ايوا شنو غنكتب ليه؟ تخيلوا معايا شنو غنكتب ليه. خليكم تشوفوا، لو نحرق لكم المراحل، خليكم تشوفوا الورقة شنو غادي نكتب ليه فيها، وغادي تشوفوا غتفهموا علاش غيقرا الورقة غيفهم نيشان بلي راني مشيت غضبانه. انا كنحسب لي مشيت للمغرب، حيت انا قلتها ليه، عطيتو تحذير، قلت ليه راه ليماك تعصبني انا غنزيد للمغرب. دابا تفكرت شنو كنت كنقول لكم. كنت كنقول لكم عرفتوا علاش المقلب غادي يصدق ليا 100%؟ علاش متاكده؟ لان اليوم normalement قارية بالعشيه، وعندي حصة ديال اللغة ياك، وديك الحصة كتبدا مع ديك 8، ولكن خاصني نتحرك من الدار مع ديك 7 pile، لحقاش بعيدة عليا، كاينه في فيرساي وبعيدة عليا، خاصني نمشي ليها سوقان، فهمتوا؟ تريبات الحفلة. المهم وقلت لكم دابا هو غيحسب لي انا راني في الدار وداكشي، الا جا وما لقانيش في الدار وعرفني غضبانه راه غادي يعرف بلي راه الموضوع جدي، لحقاش زابيت الحصة ديالي وداكشي. راه ما يمكنش تزابي الحصة بلا ما تعلميهم، بلا ما تكون عندك شي certification، لحقاش فهمتوا دوك الحصص كيكونوا presque فابور، فغيجريو عليك الا ما مشيتيش شي 3 المرات بدون تبرير، فهمتوا القال؟ ايوا صافي. ودابا هو غيتيقني 100%، ولكن شوف انا راه ماشي غيب زعما الحصة ديالي ولا شي لعيبة، لا راه الصباح صيفطت لينا السيدة ال message، ال prof ديالنا قالت لي بانه دابا كيقروني جوج ديال les profs، الاولى مشات للشينوا ياك، normalement غيجي واحد الراجل يغومبلاسيها اليوم، الساعة هذاك اللي غيغومبلاسيها مريض، فهمتوا؟ صافي يعني ما قارينش اليوم، وصافي ال prank غيصدق، يصدق. ايوا كي جيتكم بالافكار الجهنميه، غير هي هاد الفكرة شوية خطيرة الصراحة، عرفتي يمشي يعيط للبوليس ولا شي لعيبة، غنقول لهم ايوا راه غير غضبت ليه، ابقى فيا الحال سبني البارح وانا نغضب ليه. المهم حنايا نطيحوا عليه الباطل باش ما يصيفطونيش، انا ما يسوقش يصيفطوني نمشي ندور في المغرب، ندير ليا شي holiday نتما راجعه. والله لا خلاوك ترجعي، مشاو تجراو عليك والله لا رجعتي. لا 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 ويلي هذا شني هذا؟ اش بان لكم نخلي شعري هكا حيت مبوكلي واحد شوية، باقي شاد فيه داك les boucles، شفتوه باقي كيبان زوين، اولا ندير ليه هكا. شوف البارح ملي درت ليه هكا قال لي اونطون جاك زوين. المهم انا نقادو ونصايبها نتوما، شوف كي جا زوين، نشدو بفيري للور. قررت باش انني غنخليه بحال ما هكا، شفتو في المراية جاني زوين عجبني. شوف نتوما للور كي جا زوين. يلاه غنمشيو ندردبو دابا. دابا جاية خارجه، تفكرت بانني ما كتبتش ليه ديك الورقة اللي قلت لكم. المهم غنكتبوا ليه بالكحل. اش غنكتبوا ليه؟ غنقول لكم الكلمة، الجملة اللي قلت لكم، المهم نكتبها ونوريها لكم. نديروا ليه شي قليب، نديروا ليه قليب، نديروا ليه قليب مهرس. نرش انا هرباني الفريخ. كنت باغا نكتب ليه غير جملة، كنت باغا غير نكتب ليه I hope I made you a good goodbye، ولكن قررت انني نزيد فيها شوية. المهم شوف شنو كتبت ليه. كتبت ليه ب l'anglais طبيعة الحال، حيت حنا كنهضروا ب l'anglais، خط خايب. المهم راه غيفهموا. كتبت ليه I hope I made a nice goodbye to you in this 2 days، حيت فهمتوا ضربنا هاد يومين، زعما راه دوزت معاك هاد يومين باش نقول لك بسلامه وداكشي، ودابا راه غنغبر وغنمشي نغضب لماذا الحياة وداكشي. شوفوا شوف درت ليه قليب مهرس هنا، ديروا لي شي بويسه، بقى لي واحد الفراغ هنا، ديروا لي بويسه هنا، نديروا لي بويسه. شوف شوفوا على بويسه، شوف شفتوا بويسه، ايوا شوفوا قليب مهرس وداكشي. شوفوا هذه هي اللعيبة اللي قلت لكم، شفتوها. دابا هاد الطابلو هذا كنكتبوا فيه التقضيه، فهمتوا؟ فاش كنكون باغا نتقدى شي حاجة وما بغيتش ننساها ولا شي لعيبة كنكتبها هنا. ها هو ال marqueur محطوط لتحت، شفتوه؟ المهم دابا حيت هذه كتشد في الحيط، اش غندير ليها؟ غندير ليها بحال ما هكا. واو شفتوا كي جات؟ غنوريكم. شفتوا كي جات خطيرة، شفتوها؟ شاده هذا ومخرجه نص من هنا، مع غادي يدخل مع الباب غادي يزومي عليها، شفتوها؟ وغيجي يقرا. ايوا كي جيتكم؟ واش ناضيه ولا ما ناضياش؟ هادو هما. البرانكات الملاح. المهم انا شنو لابسه؟ شفتو لابسه هاد السبرديل هادي مع هاد السروال وهاد اللعيبة، هزه معايا manteau شكارتي. الناس كنت غادا في الطريق جاية جهة la gare وانا نتلاقى واحد السنغالي، بقينا مجمعين انا وياه من حدا الدار من قبيلة ملي قطعت لكم الفيديو حتى وصلت la gare، هضرنا انا وياه مجمعين. دابا هو في الاول حسب لي انا واش تلميذه واش كنقرا، لحقاش هو جالس كيدير شي formation هنايا في المدينة فين ساكنة انايا، وداير formation ديال الميكانيك وما عرفت، حيت هو اصلا خدام ميكانيكي في بلادو في الصومال، وجا هنا بغا يخدم. قال لك شافوه الناس قالوا لي راك كتخدم مزيان ولكن خاصك يكون عندك ديبلوم وداكشي، ودابا كيقريوه. وكيفاش بدا معايا الهضرة غير جاي دايز وهو يقول لي كي دايرة لاباس بخير، قلت له لاباس الحمد لله انت بخير، قال لي اه. قلت لكم سولني قال لي واش كتقراي هنايا ولا ما نعرف شنو، قلت ليه لا، قلت ليه انا راه ساليت قرايتي، قلت ليه انا راه غير غادا نزور واحد البلاصة وصافي، ما بغيتش نقول ليه بالضبط فين. وبقى يسولني شي اسئلة، شي جاوبتو شي غطيتو ما جاوبتوش، شوية يقول لي عطيني l'adresse ديالك. ايوا المهم بقينا مجمعين وهو حتى وصلنا عند la gare وما عرفتش شنو سولني، قلت له راه عندي 24 عام، قال لي اويلي، قال لي راه كتباني صغيرة، قلت له عارفه. وبدينا كنهضروا على الخدمة، وهو يقول لي علاش ما تقوليش للعائلة ديالك تعاونك باش تلقاي خدمة وداك الشيء، قلت له عائلتي في المغرب باش غادي يعاونوني. هو وانا نقول ليه، قال لي واش ساكنة هنا بوحدك ولا، قلت ليه راه مزوجه هنايا. هو يقول لي ويلي، وقال لي واش مزوجه، قلت ليه اه. هو يقول لي ما كتبانش فيك، قال لي وتقول واش كتبان فيك. ودابا فاش تلاقيت مع حدا la gare هنا، هو فاش تفارقت مع حدا la gare هو يقول لي، قال لي ما توقعتش نهائيا انك تكوني مزوجه، كتباني صغيرة بزاف. هو اصلا جاي باغي يسولني لحقاش هزه شكاره، دابا راني تلميذه وبدا عليا انا راه ال maths كيعصبني، قال لي داكشي ديال الحسابات ما كنفهم فيه والو، قال لي كي كيجيك ال maths، قلت ليه مزيان، حسب لي واش راجعه من المدرسة ولا ما نعرف، ضحكني. ايوا المهم انا في ال train غنهبط في باري terminus، يعني غندير ال kit نتهنى سواء نوصل شوية عليا، نشوفكم تما نوريكم المنظر من ديك البلاصة اللي قلت لكم واعرة. البنات انا وصلت، بدا يزيد معايا الزايد الصراحة بقى فيا الحال ما عرفتش، طلعت الدروج غنتمشى والدنيا خاوية اصلا، واحد خونا كيشوف فيها ما كنتش حد كيصور. شي حد مورايا، اوه شوية كنت غنتكربع. هاد باري كدوخ وحق الله، شتي la gare ديال باري impossible، انا نقدر نتوضر في la gare ديال باري وما نتوضرش في المطار وحق الله، المطار كلشي فيه باين، يعني هاد la gare كيتلف ليماك. المهم عندي تقريبا شي نص ساعة من هنايا لديك الكنيسة اللي قلت لكم، بغيت نتمشى ما بغيتش نمشي في المترو لحقاش المترو la ligne اللي كاين. oh no، oh my God، الدريات الروح كانت غتخرج. ناري بارك عليا gentil ما gentil، اخويا gentil معاك انت ماشي gentil معايا انا، راه ما كيعرفنيش انايا. ويلي المهم حتى الروح كانت غتخرج، وكلب عباد الله كلب قداش، ناري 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 تخلعني الكلب وحق الله، انا راه عندي فوبيا من الكلاب ما كنحملهمش. المهم انا دابا نتبع ال maps كنتمشى تنوصل للبلاصه اللي بغيت نمشي ليها. صراحة في الطريق من هنا لديك الكنيسة كاين بزاف ما يتشاف، حتى علاش قلت لكم كيعجبني نتمشى، حيت كتشوفي بزاف ديال الحوايج في طريقك باش تشوفي الحاجة اللي انت غادا ليها. اما المترو لا، وعاوتاني المترو la ligne اللي خصني نمشي فيها 12 يمكن 12 ما عرفت 11 مابقاش عاقلة، ما خداماش اليوم فيها شي حاجة كيصلحوا فيها شي لعيبة، فغنضطر نركب في الطوبيس ونكمل الترام الروينه. اللهم نتمشى احسن ليا، نجلس لواحد ال parc نرتاح فيه راه عييت، لحقاش الطريق هنايا كاملة طلع. نشوف كاين واحد الراجل هنا ها هو جالس بوحدو. oh shit thank you. شو مسكين بغيت نجلس في كرسي، قال لي راه فيه الدفال وراني. ايوا سيداتي سادتي راه ضرب ديك القعيطه كاملة طلع. ناري ناري ناري، عرفتي ديك البلاصة اللي قال لي الدري ما تجلسش فيها راه فيها الدفال، راه جا واحد الدري ما قال ليه والو خلاه يجلس وهو يجلس على ديك البزقه الخيمة، راه ماشي دفال الخيمة. الاخر هو يدور فيا زعما يشوف فيا على قالها غير للدريه ما قالهاش للدري اصلا. هاني الدري موالفين ما عندوش مشكل هو اصلا. ها قلت نرتاح شوية هنايا وغنزيد نكمل، لحقاش كاملة طلعت حتى للفوق، حيت اصلا ديك الكنيسة كاينه في الجبل. عرفتوا راه كضربوا تماره باش تطلعوا الفوق، ولكن راه كتستاهل وحق الله، فيها واحد ال view فنه خطيره. شوفوا شوفوا نضربكم على الشعر، شوفوا الجمال، شوفوا بروج الميك اب ديال اليوم جا زوين. شوفوا بحال دايرة فلتر الوجه. الدريات سخفت، شوفوا شحال ديال الدروج طلعت، شوفوا شحال باقي نطلع، باقي حتى الفوق، وغندور على اليمين عند نتوما طالعه في دروج اخر. عرفتوا هاد اللعيبة هذه كطلعك في الجبل كامل وتهبطك بلا ما تعذبي، تبداي تمي طالعه راسك. والله الا ناضيه، اول مرة نشوفها بخبركم. واحد الدريه كتزلق من الدروج. الا ناضيه هاد اللعيبة، اول مرة نجي لهاد الجهة هادي. غنهبط نضرب دويره لتحت نشوف اشنو كاين. شوف كتزلقوا في دوك اللعيبات، غتجيبوها في راسكم هادوك المشاغبين. راني وصلت، شوفوا الا بغيتو تطلعوا باقي الفوق حتى الكنيسة راه باقي كاين الدروج طالع حتى الفوق. تما فين كاين دوك القفول اللي قلت لكم كيعلقوهم في ال grillage داكشي. déjà معلقه واحدة انا وانطوان في العيد الحب ديال العام اللي فات، ماشي العام اللي فات، العام اللي قبل العام اللي فات. شو الدنيا كي دايرة، شو الدنيا كي عامرة بالبشرية. راه داك الدروج اللي قلت لكم كتجلسوا فيه وكتشوفوا ال view. شو المنظر شحال واعر، لتحت كاين كراسة، شتو راه تما هذيك القفوله، شفتوا ال view على باري كاملة خطيرة. ولكن راه باقي غنطلع حتى للفوق. راه دوك الدروج شفتوا قفوله كيفاش كيبينوا داك سميتو ال grillage، راه هي الكنيسة الفوق. انا فاش كنجي كنجلس في الربيع لهيه انا وانطون. ديك اللعيبة اللي كتشوفوا بها ال view من هنايا على باري كاملة، شفتوها؟ واحد خونا كيغني لنا، كيغني لنا ال music. شوفوا انا كنت لصقتو هنايا هاد الطلعة كاع قدام الكنيسة نيشان، لحقاش طلعت وصلت. ها هي شفتو، كان راه خطر، راه ما دايراش ضجه هكا. ال view ديالها هي اللي واعرة. هادو كاملين اللي واقفين هنا راه كيتسناو في ال train، راه هو ال train تما، واحد mini train ولكن كيتمشى بالروايد، كيركبوا فيه كيهبطهم حتى هو. هاد خونا جاي باغي يبيع ليا قفل، قلت ليه واش كتشوفني بوحدي كندور هنايا وجايب ليا قفل، انا ومن غنلصقوه زعما. تيجي انطوان ندخل لداخل، كيعجبني ندخل للكنيسات، كيصايبوهم بواحد design زوين. قلت لكم راه بانوا لي البوليس هنايا، بنادم ما كيدورش هنا، لحقاش شحال هادي كنا كنجيو كنجلسوا في الارض هنا، ولكن دابا ما جالس فيه حتى واحد. كما قلت لكم يمكن منعوهم. قلت لكم غنتسناو تيجي الزوج، حيت كيخرج مع 5 ولا مع 6. اليوم غيخرج مع 5، يعني بقات لي شي ساعة هكاك. هذا يصيفط لي يسول فيا ويسقسي فيا. نيوتات الزوينات، كاين صداع بزاف، ما عرفتش واش غتسمعوني ولا لا، داكشي علاش خاشي لكم كاميرا في وجهي. المهم راني لقيت واحد البلايصه هنايا في الدروج جلست فيها، لحقاش كنت جالسة الفوق، ولكن المهم جا عندي واحد خونا وبرزطني، ما جا عندي ما والو، هو غا طلبني قال لي نصور ناخذ ليه تصاور، صافي بدينا داويين فهمت، وبدا كيسولني كذا هادي وهادي، صافي انا مبغيتش نطول معاه في الهضرة، صافي بعدت منه شوية وانا نعيط للوالده في التليفون، صافي شافني عيطت للوالده في التليفون وهو عيط حتى هو لشي حد في التليفون، وصافي وانا نهبط للدروج وريحت هنايا، لحقاش ما عرفتش كيبانوا لي عيني حمرين الاخوان بحال ضرب شي لعيبة، اصلا انا راده مع البال من الاول كيكمي وداكشي، فداكشي علاش خفت منه صراحة، ماشي خفت منه، ما عنده ما يدير لي اصلا، كاين بوليس كاين كلشي، غير هو حس لي زعما بعد عليه. ايوا صافي هذا ما كان. انا دابا جالسة تقريبا بقات شي 10 دقائق ولا ما عرفت ربع ساعة اونطون يخرج، اصلا حتى الا خرج خصني شي ساعة ونص باش يوصل عندي لهنا ولا اكثر كاع. المهم انا غنجلس هنايا حتى تغرب الشمس ويبدا الظلام، ما عرفتش المنظر غيولي واعر. تخيلوا معايا اونطوني يعيط ليا يقول لي هزي شطيطك وما تباتيش هنا، يقول لي كملي طريقك سير للمغرب، نقول ليه اييه ما طلبتي غير الموجود، adiós amigos. Dark enough to see it all. So, Monsieur Bosso, tell us your opinion about what happened today. To what? Oh, what happened today? Allah! Wow, look, look, look at the church. Oui, c'est Lightning. C'est une cathédrale. MashaAllah. Sacré-Cœur. C'est pas une cathédrale. Je So tell us, Monsieur Bosso, your opinion. I hate that. You hate what? When you're far away like that. What did I tell you? When you can run whenever you want. Surprise, motherfucker! Fuck you. You get pranked on YouTube. Super nice. وين على برودة. I remember you have a French lesson today. No. See? No. See? No. And you can still have it if we leave now. No, it's cancelled. What? في الخاشي وجوه. How was my prank? Isn't it professional? No, it's bad. No, it's so professional, It's so Antoine. You know no information about it. I want to cry. Why you want to cry? Because I want to cry. يلا cry, cry. I let you cry in peace. Bye, بكي قلت لي يلا بكي. Yeah. Go talk to your new husband. Are you jealous? No, not at all. You are so close to him, talking to him with a big smile. I was saying, no, it's not her, it's impossible, she's smiling like that. Are you kidding me? No. سمعتوا شنو قالوا؟ والله تنترجم لكم، انا ما عنديش مشكل. قال لي شفتك حيت دابا هو شافني فاش كنت جالسه في الكرسي، واحد السيد كان جالس حدايا مغربي، ايوا ما اكتشفتو بلي، ما اكتشفني هو بلي مغربي حتى الاخر. قلت ليه واش عندك power bank بغيت نشارجي تليفون، هو تصدم قال لي ما كنتش عارفاك مغربيه. قلت لكم فاش جا انطوان لقاني جالسه في نفس الكرسي، لحقاش انا اللي كنت جالسه وهو يجي قال لي واش نجلس، قلت ليه اه صافي. جلسنا بقينا مجمعين انا وياه على خدمته وداكشي شحال من حاجه، المهم تلاقيت مع شحال من واحد وحق الله كيجيبهم لي ربي، راه هما كنجمع معاهم نشد معاهم ستون. ايوا المهم هذاك خونا اللي كنت كنهضر لكم عليه قبيله بلا ما نقول لكم الجنسيه ديالو ما والو، ولكن عينيه كانوا حمرين بزاف وهاد البواقه ديال عينيه حمراء. من بعد اكتشفت بانه ضرب شي 4 ديال القراعي ديال الشراب، اصلا كان هاز 2 باكيات ديال الكارو بس كيكمي فيهم. المهم نترجم لكم شنو قال لي انطوان. قال لي شفتك جالسه مع هذاك الراجل، قال لي انا داكشي علاش شفتك اصلا، قال لي حيتاش ما فكرتش انه انت اللي تكوني جالسه مع داك الراجل كتهضري معاه وكتبتهزمي. قال لي غار الشعيبيه، غار سي كبور، غار غرتي يا كبور، غرتي وكبور، غرتي يا كبور. كيقول لا. قال لي بغيت نبكي، قلت له مالك ما بكيتيش؟ شكون راه بكى في الطوموبيل وسالا عاد جينا. Did you cry? Did you cry when you saw my letter? I'm serious now. Yeah, I'm serious too. Really? Why did you cry? Because it was too pretty my kiss. Did you see my kiss in my broken heart? I don't see your broken heart. I see your kiss. I see in the, at the end of the right corner. احفظ الرسالة. I read like 3 times to understand the message. Because I type it so fast. It's so randomly. ايوا مسكين الزوج كل المقلب. Since when you are here? Since 3 p.m. 2 p.m. I work so hard my French, my session. And me, I wanted to work my physics, but I can't. Why? Because I run for you. But why didn't you stay? But how can I know you are not kidding? Maybe on Instagram, I didn't check your Instagram. No, I didn't post anything on purpose to not show you. ما بوستيتش شي حاجة أنا في Instagram، ماشي شي قنت. I didn't think to watch it. I'm sure you are happy than I'm here. I'm sure you're so happy. I'm sure you think I won't come. No. Never say. Not at all. I swear not at all. I was making a joke on my video saying that you will tell me to not come back to the house. But it's not true. But I know I trust you, Antoine. I'm not stupid. I can? How can I know your French lesson is cancelled? Cancelled. Eh? How can I know? قلت لكم راه هذا البلان هذا عاوني باش نصرع عليه ال prank، لحقاش طلغات ليا الحصه، هو عند بالو واش كنسيت كلشي ومشيت، لحقاش قلت لكم قبيلة في الاول ما تيقنيش. شنو كذبت عليه باش تيقني؟ قلت له سير، قلت له راه انا في المطار، قلت له راه كنتسنى في الطياره، هربان ليا ال réseau تاع انا. شي نهار غيهرب ليه الفريخ مسكين معايا غنمجننو. قلت لكم قلت ليه راني في المطار وكذا وكنتسنى، صافي. في الاخر وانا نقول لها راه عندي طيارة مع 2 ديال الليل، نجي عندي، انا راني في حدا الكنيسة كنتسنى حتى الليل عاد نتحرك للمطار. وانا سد عليه التليفون، قلت له راه بغا يديشارج عليا، بصح التليفون كان غيطفى ليا، شارجيتو عندي واحد المغربي كان جالس حدايا، داك اللي قلت لكم قال لي راك جالسة مرتاحة معاه ومجمعه معاه. المهم ناخذ لكم الراي ديالو المرة الزوجه، حيت حنا غاديين في الطريق وبدا كيدوي معايا كيقول tell me. You what? What's your opinion about my prank? My prank was good or not? No, so bad. Are you fucking kidding me? That makes me run everywhere. Yeah, okay, but it was good. It's good as a prank. Huh? No. No, but it's so good, No, Antoine. but because But you you make didn't me- feel it. You didn't know it's a prank. I'm pranking Okay, you. that was well done. Well done. That was well done, but I hate prank because that makes me feel all emotion. قال لي ال prank صرعتي، قال لي ما حسيتش بيه كاع اصلا، زعما ناضي انا صرعته، ولكن زعما ما عجبوش الحال، مش ما عجبوش الحال ولكن بقى فيه الحال، فهمتوا؟ حيت جرى everywhere مسكين، بقى كيتجرى كيتجرى مشى يلحق عليا. عرفتوا راه شحال قلب عليا في المدينة فين ساكنين والمدينة اللي حدانا اللي كنمشي ليها normalement فاش كنغضب، قلبهم كاملين ما لقانيش. حتى الاخر لحت ليا localisation، قلت لها راني كنتسنى الطياره. شحال ديال شناهو كاينين هنا ما يمكنش. المهم هو الحبان ديالي المسامحة عشيري. And I Did you think forgive me? No. But I'm not kidding. And there is a jewelry, I think, there. Where Did you because- forgive me, yes or not? No. I forgive you only if Friday I have the most beautiful couscous that you ever made. خونا كيتشرط. It's the only way to forgive you. قلت له واش سمحتي لي؟ قال لي لا. قال لي الحل الوحيد باش نسمح لك هو انك طيبي لي احسن كسكس في العالم نهار الجمعة الجاي. وما طلبتي غير الموجود، انا بغيتو تشهيتو اصلا. نهار الجمعة نديرو ليه كسكسو باش تسمح لينا، باش يكون en forme، فهمتي؟ يتشارجا عاوتاني باش نديرو ليه شي prank ثاني ونخرجوها منه. معانا غتشوف الرعب. وصفة. وغتشوف معانا الرعب. قال لي ولا طيب لي السفه، عرفتوا هذيك السفه المدفونه؟ The jewelry is here, no? The jewelry. Yeah، عرفت هاد البلاصة كتحمقني، فيها واحد الذكريات فني. نهار قبل ما نتزوجو جينا ليها انا وياه، هي فين لصقنا درنا القفيل ديالنا انا وياه. جا خدا ليا ديك الساعة واحد سميتو شنو سميتو، خدا ليا قلم، ماشي قلم، stylo souvenir، وخدا ليا شنو اخر ما عرفتش، شي خاتم ولا ما عرف. اويلي نسيري الكادوات ديالو، حشومه عليا. انا غندير لكم النهاية ديال الفيديو هنا، غير فيا الجوع نمشي ناكل نتعشى وقيلا هنا عاد نمشيو للدار. يلا goodbye، تهلاو في ريوسكم وقولوا لي كي جاكم الفيديو اليوم. صورت لكم في الدار، صورت لكم في الزنقه، صورت لكم هنا، وريتكم الزوج، هضرنا، جمعنا، اديتكم، خرجتكم، دورتكم، درت لكم ال prank. يا شفتوا درت لكم جوج في واحد اليوم، ضربت لكم عصفورين بحجر. شوفوا المنظر مورايا شحال واعر فن. يلا adiós amigos و see you in another video ان شاء الله، وتنحبكم وتنبغيكم في قلبي بحال الخبز. يلا adiós amigos.